Bon, اولا قضية cinquième mandat، la crise تاع cinquième mandat. Donc هنا رجعنا le 22 février، ce qu'on appelle الهبة الشعبية او كما يسموه الناس الحراك. Donc الحراك او الانتفاضة الشعبية على يعني كما يقولوا بالدرجة تاعنا سبه ولا قالتها حدور. حكاية cinquième mandat، c'était l'étincelle، يعني la goutte qui a fait déborder le vase نتاع une crise multidimensionnelle. عندنا crise تاع مستقبل، crise تاع امل، crise économique، crise sanitaire، crise éducative، crise de l'enseignement، de l'emploi، à tous les niveaux، crise identitaire، à tous les niveaux on a eu une crise. جا le 22 février. دركا le 22 février، c'était quoi؟ مطلب شعبي. مطلب شعبي واش يقول؟ يتنحاو كاع، يتنحاو كاع. هذا مطلب نتاع الشعب، يعني abattre le système، passer à un autre système، يعني الغاء المنظومة الحاليه، ماشي اسقاط الدوله، اسقاط المنظومة الحالية اللي تسير في البلاد بالطريقة هذه، وتغيير النظام من اجل تحسين كل الظروف المعيشية نتاع الشعب الجزائري، c'est-à-dire changer le système pour améliorer، reconstruire une nouvelle Algérie sur des bases solides، des bases de vérité. هذا هو المطلب الشعبي كي نحبوا نترجموه. Maintenant المجتمع المدني، هل كان عندنا مجتمع مدني؟ ما كانش عندنا. Les syndicats بكل خدمهم النظام، الاحزاب بكل تاكل في الزريبه تاع النظام، ils mangent في les tables نتاع النظام. الشخصيات اللي يسميوها شخصيات وطنية سياسيه، اما شاركت في الانظمة السابقة، اما انتهازيه شاركت بطريقة غير مباشرة في الانظمة السياسية. هل عندنا مجتمع مدني؟ ما عندناش مدام. هل عندنا احزاب سياسية حقيقية؟ ما عندناش. عندنا افلانات صغيرين، واحد اسمه RCD، واحد FFS، واحد MSP، واحد النهضه، واحد je sais pas quoi، واحد تاع هذاك، واحد تاع الاخر، واحد تاع طلائع الحريات. هادو افلان صغيرين. حتى من ال RND اللي بان لكم كبير، افلان صغير ثاني. كل زي بعضها، منظومة سياسية واحده، خماج واحد، عندهم gène واحد. على بالك المترشحين تاع كل الاحزاب السياسيه، les têtes de liste، يمدوا تشيبا الحزب نتاعهم باه يكونوا têtes de liste في كل الاحزاب. واللي كذبني يجيب الدليل. حنا الدليل اللي نعطيه لكم، شوفوا المترشحين وقداه دفعوا les partis تاعهم وسقسيو بعضاكم تعرفوا. C'est pourquoi ما عندناش. واش لقينا رواحنا؟ لقينا شعب يطالب بتغيير النظام بصح دون قياده. علاه؟ لانه المجتمع المدني غير منظم، ما كاش، ما existe يش. الجمعيات بكل تاكل من النظام، الاحزاب السياسية ياكلوا من النظام، الشخصيات الوطنية كلاو من النظام ومازالوا ياكلوا من النظام. Donc ما كانش. Mais c'est vrai حطت الى الواجهة كذلك اكتوبر 88. ناس ما ناضوش قالوا عطينا التعددية الحزبيه، الناس ناضوا على القفه. C'est ça la supercherie. هذا هو le système اللي يسير دزاير من 58 الى اليوم، اللي نسميهم انا الاقدام البيضاء. À chaque fois يراوغوا سياسيين. علاش؟ لانهم عندهم حنكه وخبره، ils ont une expérience de 2 siècles dans ce qu'on appelle la gestion des conflits sociaux par rapport aux colonies qu'ils avaient. Donc ils ont une expérience، ils ont une longueur d'avance. Et nous sommes relativement un peuple très jeune. شعب جديد، جديد من ناحية السن بصح ماشي من ناحية التاريخ والاصل. من ناحية التاريخ احنا اقدم حتى من اقدم مستعمر استعمرنا. وانت ادرى بالموضوع هذا، vous êtes beaucoup plus au courant que moi dans ce sujet-là. On a été des rois et des empires avant que même ces colonisateurs n'existaient sur l'échiquier international gréco-romain. Et bien avant. Nous, on existait. الله غالب، مع انحدار بان طحنا حنا ثاني مرينا بمراحل استعماريه. جاونا الامويين، العباسيين، السوق، العثمانيين، خلطوا دين بابها الكلب. Y a eu des royaumes، عندنا des royaumes berbères mais à connotation idéo-religieuse aussi. Donc il y a eu يعني une histoire qui est magnifique sur le plan historique، parce que علاش؟ C'est l'homme، c'est l'évolution humanitaire، c'est les échanges. Mais ما ننساوش حاجه، حنا الارض اللي فتحت اسبانيا للمسلمين، وحنا الارض اللي فتحت المسيحية l'Europe avec saint Augustin. Donc هذا عنده دلالة واحده، ان مرض ارض محوريه. الجزائر ومنطقة افريقيا الشمالية تعتبر محوريه، c'est un axe culturel، politique، idéologique، religieux et même غدوه économique، et actuellement il a une importance économique hautement stratégique au niveau mondial et au niveau méditerranéen et euro-méditerranéen. Mais oui، la crise هذه بينت واش هي، بينت ثاني باللي حنا عريانين، ما عندنا والو، باللي sur le plan politique on a rien، la société n'est pas préparée pour une transition. ما عندناش ناس يديو la transition. الناس اللي كنا نشوفوا فيهم يدوروا في البلاطوات depuis 5 ans، finalement ظهروا خرطي تاع بلا بلا برك، يهضر برك، ماهمش حاملين les مشروع. C'est ce que j'ai dit au début. Il y a une grande différence entre les gens qui ont une politique et les gens qui font de la politique. كاين فرق كبير بين الناس اللي تمارس السياسة والناس اللي عندها سياسه، فرق كبير. Et en général، كيما قال La Fontaine، apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. اللي يعرف يهضر مليح بزاف ويشرك فمو بزاف وعنده اللباقه واللغة هذيك، en général c'est un flatteur escroc vide de sens. كيما الشعراء، حتى في القران مذكوره، الشعراء في كل واد يهيمون يقولون ما لا يفعلون. Donc on a des tribuns politiques يعرفوا يهضروا، يلغبوا، يشركوا فمهم، mais au fait هما بزناسه تاع politique، ils font des alliances ورا ظهور الناس، تحت الناس، et cetera. يدير alliance مع الشيطان، مع الاسلاميين، مع ايش، comparer les islamistes والشيطان عندي حاجة واحده، صوق واحد. Voilà. Est-ce que j'ai répondu à vos questions، madame؟ Malgré votre question، c'est très complexe، madame Roufi، سامحيني، mais elle était large et complexe. Je vous remercie beaucoup، monsieur Ahmed.